نصعد بالمصعد ونقول عيدكم مبارك وايامكم سعيدة. وهسه ننطلق وبنص الطريق نطبق حتى نتسوق. وبما انه احنا بمحافظة تهوك ناخذكم المصيف يسمونه مصيف سولاف. تتميز محافظة تهوك بكثرة الجبال والشلالات، واذا توقف هنا وتباوع راح تلاحظ المنظر شقاقي. من تنزل جوا راح تشوف طبيعة وشلالات هواي، وهذول حايرين اللي بالصور، وحتى لو تجيب لهم العطواني هم يقولوا لك الصورة مو حلوة، والطبيعة هنا لا تناقشنا عليها. وهذول ضاجوا منكم ويردون يقولوا لكم نايم على بطنك. على بطنك دوس like. شو يصير لو ينطي like؟ وبس شوفوا له هذا الشلال ما ادري منين يجي الماي، وموجود مسبح وتقدر تسبح براحتك، والماي مالته من كثر ما بارد ما تقدر تخلي ايدك بيه. وهذا يقول العراق درجه اولى، هم زين ما خلوك وزير التربية. وعلاوه ضايج ويقول شنو ماكو كراوي هنا، وتقدر تغسل بالشلالات لان الماي مالتهن بارد حيل. وهاي الاجواء عوزها رقيه، تحطها بالماي البارد لحد ما تبرد وبعدين تاكلها. وهسه نرجع للفندق، وقررنا العصر نطلع للسوق مالت هوك ونشوف ايش بيه ما بيه، ومن كمية الازدحام حتى ما تقدر تمشي بيه. ولقينا